السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ وحشتوني كتير. النهاردة بقى عايزة اقول لكم ان اليوم دوت كان يوم كده مش عادي. ما كانش في بالي خالص ان انا اقوم اعمل حاجة زي كده. يلا بينا نشوف هنعمل ايه مع بعض. بصوا بقى يا جماعة، عندي 3 بيضات. قلت ايه نعمل؟ نعمل كيكاية حلوة وهزوقها وخلاص. وتعالوا بقى نشوفوا انا عملت ايه. طبعا الموضوع كله اختلف بعد ما طلعت هشة وجميلة. يلا بينا بس الاول نقول المقادير اللي انا عملتها دي ايه. دول ال3 بيضات يا جماعة، وكوباية لبن وكوباية سكر ونص كوباية زيت، وطبعا معلقة فانيليا سايلة. ضربتهم كلهم كده زي ما انتم شايفين في الخلاط. ومحضرة طبعا كنت محضرة كوبايتين دقيق، يعني المقادير ديت على كوبايتين دقيق بس. مجين دقيق كده وعليهم بيكنج باودر. بصوا يا جماعة، والله عايزة اقول لكم، انا كنت داخلة اعمل كيكاية بس لان ابني عمال يعيط ويقول لي يا ماما اعملي لي عيد ميلادي، وكان يوم 28 كان عيد ميلاده. وانا كنت ناسية، وبعدين ما افتكرناش الا المغرب كده. وقال لي يا ماما انا ماليش دعوة، انا عايز عيد ميلاد. والله ده اللي حصل. فقلت ايه هعمل له كيكايه تكون هشه كده، وهزوقها بالموس الفراوله وعليها صوص فراوله، وهعمل اي حاجه كده شقلب له الدنيا. واعمل له عيد ميلاد وخلاص. عايزه اقول لكم بقى ايه. عملت صينيه الكيكه، وعملتها اللي هي الصينيه الكبيره اللي هي اكبر حاجه في الصواني، المقاس الكبير. تقريبا 30. وطلعت معايا وحطيتها في الميكروويف. طلعت حلوه قوي، هشه وجميله جدا. ومن تحت زي الكيكه الاسفنجيه كده. حلوه قوي زي ما انت شايف. بصوا، هنا كنت بدهن الصينيه كده بالسمنه وهنزل بالخليط اللي انا عملته، وهدخلها الفرن. تمام. عايزه اقول لكم بعد ما طلعت هشه وجميله ولونها ذهبي كده وحلو، طلعت منها تورتايه وعملت منها قطع جاتوه كده للعيال. بصراحه انا والله العظيم انا مش عارفه هي جت معايا كده. يلا الحمد لله. وعشان برضو ما اكسرش بنفسه وكده، فعملتها له وطلعت حلوه يعني. قرفته طلعت حلو. عندي بقى هنا كان عندي موس فراوله. كان موجود عندي، لا يا ربي، موس فانيليا. عايزه اقلبه فراوله. وكان عندي طبعا عندي صوص فراوله. طبعا ده موس فانيليا. وانا معايا كمان صوص فراوله. وديت كوبايه ميه متلجه خالص، بصوا متلجه. هبدأ كده اضرب كده موس الفانيليا ده. معلش بقى المنظر اللي قدامكم الحاجات وكده، لاني انا والله العظيم جت كده يعني فجأة كده، ما كنتش عامله حسابي ان انا اظبط الدنيا يعني. شايفين الصوص اللي انا حطيته دوت ادى طعم حلو وادى ريحه حلوه قوي زي الفراوله كده. هضرب كده وتهش معايا. وكل ما الاقيها لسه محتاجه شويه ميه متلجه هحط لها. وخلاص هحطها في الفريزر، ووقت ما احتاجها هطلعها. زي ما انتم شايفين كده بقى، اخترعت بقى، ادي بقى الاختراعات. جبت كده حله مقاس 24. وبدات ان انا ادور الكيكه كده. هتطلع معايا حلوه قوي. بصوا شايفين المقاس ده. انا قلت اخترع بقى، ما هو انا اعمل ايه؟ ما هو جاي لي في وقت ضيق ويقول لي يا ماما اعملي لي وخلي لي، فانا قلت اعمل ايه. عملت له بقى. طلعتها اهي. بصوا يا جماعه، والله هشه وجميله وسمكها حلو قوي. يعني تورتايه تطلع حلوه قوي. بصوا هقسمها بقى 2 كده. وكل ده ب3 بيضات. هقول لكم المقادير تاني. 3 بيضات جايباهم على طول، ما تحطوش في التلاجة، وعليهم معلقة فانيليا. معلقة كوبايتين دقيق، مجين دقيق زي بالمج اللي انتوا شفتوه. وكوباية لبن وكوباية سكر ابيض البيكنج باودر بس يا جماعة. وعملت صينية زي ما انتوا شفتوا كده، والله العظيم زي ما بقول لكم كده. وطبعا ما تنسوش معلقه الخل بعد ما بتخلصوا الخليط. بتحطي معلقه الخل عشان تطلعها لك هشه، وتدي الخل بيخليها بنفس اللون اللي انتوا شايفينه ده. ده القعر بتاعها يا جماعه، ده القعر بتاعها. طبعا قسمتها. عندي طبعا شويه لبن كده، احط عليهم معلقه سكر هسقي بيه الكيكه كده. ولو عندك نسكافيه ماشي، ولو عندك ميه بسكر وعايزه تسقي بيها الكيكه ماشي. عندك اي صوص، اي حاجه ممكن تسقي بيها الكيكه بتاعتك. عايزه اقول لكم في الاخر الكوبايه ديت في حاجه وقعت على الكوبايه كسرتها، وحبه اللبن دول وقعوا. والدنيا كانت بايظه عندي. تمام كده. ادي بقى بعد ما شلت الموس الفانيليا وحطيته في الفريزر واتمسك كده بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت، هبدا كده ازوق التورتايه بتاعتي.
شويه صوص كده عليها تديها طعم حلو. عايزه اقول كانت طعمها حلو قوي قوي. الكيكايه نفسها كان طعمها جميل. وطبعا بقى مسقيه باللبن وعليها صوص فراوله. انا من عشاق صوص الفراوله يا جماعه. والموز دوت كان فانيليا وانا قلبته موز فراوله كده. كان تحفه تحفه يعني. بصوا بقى، زوقي براحتك وزيني زي ما انت عايزه، دي حريه شخصيه. اعملي زي ما انت عايزه. طبعا كل واحد على قد ايه يعني ودماغه كده. عيشي بقى مع نفسك، زيني براحتك. عايزه تزينيها بالمانجا، عايزه تزينيها بالشوكولاته، براحتك انت بقى. طبعا انا معلش ما كملتش معاكم تزيينها للاخر، بس انتوا هتشوفوها في الاخر كان شكلها جميل جدا. طبعا ما عنديش الاسباتله اللي هي اللي استلس، فانا جبت الاسباتله ديت ورحت عامله بيها كده. والله يا جماعه طلعت حلوه قوي. فن فن يعني. مم. وطبعا قبل ما خلصت اللي هي الفينش الاخير، انا حطيتها بالشكل دوت في الفريزر شويه عشان خاطر ايه تتماسك شويه قبل ما احط عليها الفرنشات اللي هي الاخيره والشوكولاته والحاجات اللي انتوا هتشوفوها في الاخر. يلا صلي على النبي كده، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. لو وصلت معايا بقى لغايه صوص الفراوله كده حط لايك، ولو عجبك الفيديو حط لي كومنت حلو، سيبي لي كومنت حلو كده. بصوا بصوا، زيني زي ما انت عايزه، بس والله العظيم في الاخر كان شكلها جميل جدا. انا خدتها على طول كده في الطبق ورحت مدخلاها الفريزر. وبعد ما طلعتها من الفريزر يا جماعه عملت فرنشات عليها كده وشوكولاته والمهم عملت شويه حاجات جميله كده شايفين اهو. تعالوا بقى نشوف بقيه الكيكايه. حطيت عليها برضو موس الفراوله وزينتها زي ما انتم شايفين. نفس الطعم اللي في التورته هيبقى في الايه، هيبقى في الكيكه اللي انا عملتها دي. انا يعتبر عملت كده ايه قطع جاتوه كده على قد العيال، كل واحد حته كده مع حته تورتايه. وهو كله يترضى وخلاص. وكل سنه وانت طيب يا صلاح، وعقبال السنه الجايه واعمل لك حاجه احسن من كده. والله يا جماعه الموضوع جه فجاه، وكان عمال الزهقان كده وعايزني اعمل له اي حاجه يعني ايه يفرح. شايفين عملت كام قطعه ما عدتهمش بس هم كتير يعني الحمد لله. وكان عندي طبق كده حلويات جلاش على اصابع زينب على مش عارف ايه المهم ايه وبيبسي، وعملت عصير مانجا ودلعت الدنيا شويه. زي ما انتم شايفين بوريكم ان يعني شوفوا صينيه كيكه طلعت لي ايه كام قطعه، وطلعت لي تورتايه حلوه مقاسها حلو. وجيت في الاخر كمان زينت اشي بالشوكولاته واشي بالفراوله، وعملت كذا قطعه وعبيتهم في الاطباق كده، وحاجه جميله جدا زي ما انتم شايفين. بصوا بعد ما طلعتها من الفريزر بقى حطيت عليها الفرنشات اللي هي اللي هي ايه اللي هي محطوطة في الدايرة بتاعتها كده. وكان عندي شوكولاتة وعندي صوص شوكولاتة. المهم فضلت اخترع لغاية ما بقت بالشكل الجميل دوت. يا رب الفيديو يعجبكم ويكون خفيف على قلبكم، واشوفكم ان شاء الله في فيديوهات اخرى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.